السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حبيب لمعلومات التقنية. إن شاء الله في هذا الفيديو نعطيكم الطريقة كيفاش تروحوا ليبيا بطريقة قانونية، ما هي الطريقة وكيفاش ندير وشحال ندي معايا دراهم، est-ce que نلقى الخدمة ثم وما نلقاش، est-ce que نلقى الكرا ولا والو، est-ce que ليبيا آمنة ولا مش آمنة. وباش تعرف كلشي بالتفاصيل وباش تجي من المعلومات، قبل ما تفرج هذا الفيديو ما تنسوناش بالاشتراك وخاصة في الجرس باش تكون جديد. نبدا على بركة الله. يا اخي واختي، تحوسوا تروحوا انتم الى ليبيا، اولا قبل كل شيء لازم لك تكون عندك دراهم. هذه حاجة الاولى خاوتي، لا دراهم هي الصح خاوتي، ما نكتبش على ارواحنا، لازمنا يكون عندك دراهم صح. تقول لي حبيب شحال ندي معايا دراهم؟ شوف انت شحال التكاليف نتاع مثال، انت مثال نعطيك سبيل المثال، انت تحاول تقعد سيمانه في ليبيا، اقل ادي معاك 6 ملايين، هذه اقل ادي معاك 6 ملايين ولا 7 ملايين. علاش؟ عملة تاعهم راه غالية على الدينار الجزائري، راه واحد دينار ليبيا بدراهمنا راه 4000، ديرها حسابك. وربما تلقى عندهم الكرا شوية غالي علينا حنايا، وربما الماكلة اللي عندهم بالك غالية، تكلف لك صح. قول لي حبيب ما هي الطريقة ولا وش من طريق نروح لها؟ كان عديد من الطرق تروح لها. حبيت تروح عن طريق ولاية الواد سوف، ولا تروح على الطارف المطبول تدخل على تونس ومن بعد تروح ليبيا. علاش ما كاش من مباشرة تروح كيما نقول حنايا ليبيا نيشان؟ ما كانش، لازم لك دهمي لتونس ومن بعد تهبط في تونس، ولا كاين يدو direct من الجزائر ليبيا مباشرة، يداهموا تونس ومن بعد يروحوا ليبيا. هذه هي حاجة مهمة صح. كل واحد وكيفاه، كاين يدي ب500,000، كاين يدي 700,000، وكاين يدي حتى المليون، كل واحد وكيفاه. فهمتوا خاوتي؟ صح. تقول لي حبيب واش ندي معايا الوثائق؟ الوثائق دي معاك passeport، هذه حاجة باينة، دي معاك بطاقة التعريف الوطنية، دي معاك شهادة الميلاد، بطاقة الإقامة، ودي معاك الجنسية نتاعك. ربما إلا لقيت دعوة مليحة ولقيت العرف عندك ثم يخدموا لك بطاقة إقامة، وكذلك يخدموا لك بطاقة قنصلية باش تقدر تشري سيارة ودخلت الجزائر هنايا، وكل 6 أشهر تعاود تكاشيها في الحدود نتاع تونس، مثال تاع كيما نقولوا حنا ولاية الطارف ولا نتاع واد سوف، كاشي ثم وتولي كل 6 أشهر. صح. تقول لي حبيب est-ce que ليبيا آمنة ماهيش آمنة؟ est-ce que نلقى ثم خدمة ولا والو؟ هي شوف خدمة ما نضمنلكش، خدمة الخدمة ما نضمنلكش، نقول لك كاين ولا ما كانش ما نضمنلكش، ما نقولكش روح وراه كاينة خدمة، هذه ما نضمنلك. علاه؟ انا يا ما رحتش وما حوستش وكما نقول حنايا ما عنديش ليها معلومات بزاف. انا عندي معلومات كيفاش تروح ليبيا، كيفاش تدور سكنة ثم، كاين الكراء هي حتى في قبل ما كما نقول حنا قبل ما تدخل ليبيا كاين ثم اشخاص تلقاهم يكروا المنازل، يكروا معنا شقة، تلقى بدراهمنا ب400,000، تلقى ب500,000، 600,000 الليلة. فهمتوا خاوتي؟ تلقى ثم اشخاص في الواد سوف ولا في ام طبول، تلقى ثم اشخاص بالك عندهم خيط بيناتهم، تلقى ثم كيما نقولوا حنايا يكروا لك دار. وحتى في تونس تلقى ثم اشخاص، معناها ما تخاف ما والو، معناها ليبيا امنه 100%، ليبيا امنه 100%، ما تخاف ما والو. المهم نتايا تكون en tranquille خلاص، هذا مك. واللي عنده اي مشكلة ولا عنده استفسار خلينا تعليقات في الفيديو، والسلام.